ما في شيء أجمل من أنك تنجح، تحقق شيء صعب وتحصل عليه. هذا أول فيديو حيكون طويل في القناة، جيت نشارككم مشترياتي والقضيان الشهري هذا نتاع شهر جويلية. ثم الشهر تاعي يبدا من 18 جويلية ل 18 أوت. sinon السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة روتينات مدام غوزية، معاكم أم شهاب. إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وانتم تشوفوا في هذا la vidéo. نبداو بأول حاجة اللي هي الشكارة تاع الفرينة هذه، هايلة ما عادية، دير 30,000، تصلح الكامل المعجنات، درت بها حتى المحاجب تاع الفرينة ولا المسمنة تاع الفرينة ملاح. قلت لكم ب30,000. شريت هذيك الباليطة تاع السكر ملف نشريو فيها يكونوا فيها 8، المرة هذه لقيت فيها 10. راح تقولوا لي وعلى السكر هذا كامل؟ انا البنات نشتي المعسلات ياسر، donc نخدم بالعسل. ديروا في بالكم بلي راح نح من 2 كيلو حتى 3 كيلو رايحة نخدم به العسل، ونخدم او الكيلو الاخر هاني نخدم بهم موسكوتشو، هاني نخدم sablé، ça dépend. الكيلو على 9000. عندكم البيدون تاع الزيت او prix fixe 65,000. اللحظة تاع لويا كيلو يدير 110,000. بالنسبة للمقارون هذيك تاع البابيون نشتي نديرها سلاطة، تعتبر عشاء كامل متكامل، ما نشتيهاش الحق واحد مرقة، ما نحبهاش بالعصاص، نشتيها سلاطة. normalement شوفوا normalement دير 32,000 حاجة كيما هاك. أما بالنسبة للمعجنات تاع النخلة كامل أم يديروا 5500. ديما أي دير 17,000. بطل قهوة ثاني أو prix fixe 25,000. الغرس هذاك منقي وكلش أو يدير 15,000. السمن normalement قداه السمن 25,000. شوفوا 25,000 normalement. الهريسة نسيت ال prix تاعها باه ما نكذبش. وش اخر؟ شوفوا ما صبرتش على التمر صح. مالفة نابولي، مالفة نشري بالميزان، نشري من 40 حتى 45,000. نهار هذاك ما فهمتش ولا حتى هزيت هادي. شريت هذا الشيدار، شوفوا الطرف هذا برك 45,000، وما هو الشيدار يعني شيدار زعما قال لك كو مدايرين فيه promotion من الشركة directe. وهذيك بربر اي حاجة fixe هذيك كل شهر لازم نشراها هي والنابولي هذيك مدايرين فيها aussi 95,000. زيتون اخضر 15,000. ملوخية نسيت بقداه. deux boîtes تاع thon، واحدة دير 21,000 والاخرى دير 22,000. لهنا شريت رطل تاع حمص 25,000. لوبيا 18,000. عدس 15,000. هنا ما فهمتش في الجلفة ولا عندهم الخل كامل متبل بالكراميل بالتفاح ما على باليش انا، ما عندهمش هذيك تاع نعيجة تاعنا حنا تاع بكري والله. الروز ثاني ما فهمتش لي بزاف كيلو، شريت غير كيلو. التوابل ما شريتش خلاه، شريت غير اعشاب عطريه. شكون كيفي البنات ما بقاتش تحب تطيب بالتوابل؟ عندي اعشاب عطريه الصراحة اول مرة نشراها، طعمتها متهبل. وش نخرج نشري التوابل. كي نشري فلفل اكحل والكركم، يقول لك يتمشاو مع بعضهم مليح. بالنسبة يقول لك مليح للعظم. شوخر هذا الجي روح بينا راجلي وخرج، قال لي لقيتهم promotion، لقاهم شوفوا لقاهم 4 بكتاه ب10,000 وقيله، ولا 4 ب15,000 ما نكذبش عليكم. ايا جابونا، جاب aussi petit suisse تاع بنتي، هذاك aussi كان 15,000 ولا قداه الكعبة، ولا من 2000 حتى 2005. شريت هذا الزيت زيتونه باه نخدم به هذيك الكرطوس المجفف والواحد، parce que عندي l'anémie وال vitamine D او هابط. شريناها normalement 60,000، هي ماهوش زيت زيتونه يعني اصلي، mais quand même مليح. الخميره كنت وريتها لكم، الكاكاو هذاك او مليح. شاخر درك نعدو للمنظفات. شريت هذاك بهار، الصراحة الحمرة ما عجبتنيش، ال rose ريحتها تهبل وثقيلة. هذاك سيدو نسيت ال prix تاعو. شريت امير وشريت بنجو، هذه الخضرة عبالكم 32,000، هي 32,000. ما فهمتش على هديتها هذه، الله المستعان. وشريت هذيك الصراحة ما هزيتهاش انا تاع اليدين، parce que مالفه نخدمها في الدار، هزها ولدي. شكرت الاومو. الملونات هادو باه نخدم بهم سلايم لولدي، مش سلايم، صلصه للعجين. اذا حابين نشارككم الوصفة خلوا لي في ال commentaire لتحت. هني جيت نوريكم هنا 16,000، هذه تاع الويفر تاع ال gaufrettes، ديما نهزها نخلي راجلي يحاسب ونروح نقعد في الطوموبيل نوكلها صح. اما بالنسبة للقضيان هذه قداه سقام لي كلش او سقام لي 1,500,000 وصرفات. كلش غلا، مش كيما فنفوت 800 خلاه 800 مليون هذا تاع التقلاش. درك كلش غالي. بصح حاجة فيه فيه ال couches تاع ولادي. شوفوا بامبيز هذه ايام فيها زوز بايط normalement، شغل هذيك الحجم الكبير. انا l'essentiel هذه الكبيرة، انا قاعدة نحوس لكم على قداه فيها درك. l'essentiel البنات هذا يحكم لي شهرين تاع بنتي، وتاع ولدي يحكم لي aussi شهر وايامات. ال prix تاعهم قلت لكم الكبيرة دير 210 والصغيرة دير 110,000 حتى 115,000. رحت هنا جيت نستف معاكم الحوايج غير هكا، رجعت كل حاجة لبلاصتها، وريت لكم برك مقتطفات. وهذه وش راح نقول لكم، اذا اول مرة تشوفي القناة واذا عجباتك اكيد القناة ومحتواها، ما تبخليش عليا بالاشتراك وتفعيل زر الجرس، هكا باه كل ما نهبط فيديو توصلك notification ولا اشعار باللي اني هبطت فيديو. نتلاقاو في فيديو واحد اخرين ان شاء الله. سلام.